سلام بونجور. اليوم غادي نشوفوا الرالونجمون ديال هاد الطفير هذا. اوناك رجال نعطوه اون فورم اموند بوينتو بحال الطفيرات الاخرين، نديروا ليه شويه ديال النيل ارت، شي حاجه هكا خفيفه سريعه. غادي نبدا بلو ديزانفيكتون. جو ديزانفيكت لي مان ديالي وغادي ندوز لا روبوس كوتيكول بور ريبوسي شويه هكا ندفع لي كوتيكول باسكو هاد الظفر هذا يلاه درت ليه لا ديبوز. alors il y a pas grand chose à préparer à part que من بعد غادي ندير لكم une vidéo اللي نشوفوا فيها غير la préparation ديال الظفر pour le gel. alors je vais passer هاد le bloc à 4 faces باش نحيدو la brillance من الظفر. كي شفتوا شي حاجه هنايا كحله فيها غير دو جيل من لابوز اللي كانت قبل، rien de grave. voilà je dégraisse بالقطن وبالكلينر. ندوز لي برودوي. alors nail prep la surface ديال الظفر كامله. برايمر دائما على لا سورفاس ديال الظفر كامله. هاد البرايمر اللي كنستعمل فهو سون اسيد. الا كنتو كتستعملوا ان برايمر افيك اسيد ردوا البال باش ما تمسوش لابو ديالكم. الو من بعد غادي نستعمل اون باز. اذا لا باز اللي غنستعمل اليوم هي لا باز ديال بلو سكاي. اون فين كوش كنبدا دائما بلا سورفاس ومن بعد عاد كنمشي vers les cuticules. كلشي هاد لي برودوي خاصكم تردوا البال ما تمسوش بهم لابو. فوالا دونك انا هنا عندي اون لامب يو في ليد غادي ندخل 30 سكوند 30 ثانيه، وإلا كانت عندكم لامب يو في غادي تدخلوا 2 ديال الدقائق. كملوا لي 30 سكوند. غادي نجيب لو شابلون ديالي غادي نتنيه باش يعطيني اون بون فورم ديال الظفر، وغادي نجي نلصق هاد لي دو بو وندخل الظفر ديالي. فوالا نحاول بان ما يكونش الفرق ما بين الظفر وما بين لو شابلون. مثلا الا كان بحال هكا سي با بيان، هاد الفراغ هذا ما مزيانش. فوالا قادو مزيان مع الصباع. لا بوز ديال لو شابلون انا بالنسبه ليا مهم بزاف بزاف بزاف. فوالا لانه الا حطيتي لو شابلون ما بقاتش اوتوماتيكمون غيخرج لكم الظفر ما بقاتش. alors هنا غادي نجي نحط لاكريجيل ديالي وهذا ناخذ ان باطوني، ناخذ اون بول الا جاتني كثيره ممكن نقص منها، الا جاتني قليله ممكن نزيد، يا با دو سوسي. دونك هنا عندي الكويس ديالي فيه لو كلينر باردون. غادي ناخذ لا بروس
ونبدا نيطالي لاكريجيل ديالي ونعطيه لا فورم اللي بغيت. دونك انا ما كنبداش من لي كيتيكول، كنبدا من الوسط ومن بعد كنرجع لي كيتيكول بهذه الطريقه. الا نشفات ليا لابغوس ديالي وحسيت بان لاكريجيل بدا كيتلصق واحد شويه، الوغ كنزيد الكلينر لابغوس. نجي نقاد هنايا الالونجمون ومن بعد دابا نبدا نرجع للور، نجي غير لي كيتيكول نبدا ندفع واحد شويه هاد البرودوي. فوالا باش نبداو نقربوا لي كيتيكول نبداو نردوا البال باش ما نمسوش لابو. الا لاحظتوا معايا هنايا فكيبان لي بان لونغ لي بلا هكا فتح. ندير ليها بتي بومبي من بعد نفكر في البومبي. دابا نحاول نقاد غير لي كيتيكول ديالي يكونوا قراب، يكونوا مزيانين، يكونوا نقيين. دونك انا كنصور معكم دابا كنسمع جارنا ولد الجيران تيسول ماما واش خاصها شي حاجه، نعطيهم مرضى. فهاد الكونفينمون كاينه واحد المساعده رائعه من عند الناس، كلشي باغي يعاون، كلشي تو الموند اللي لا زعما نعطيهم الصحه. وجيتومون هاد الكونفينمون هو اللي خلاني نبدا هاد لاشين بيسكو رحنا كلشي في الدار، لي برودوي ils sont là, les techniques ils sont là, et je me suis dit pourquoi pas, c'est le moment. alors كيف ما كتشوفوا معايا هنايا دونك قديت صافا قديت لا فورم مزيان. من بعد الا احتاجيت لو برودوي نزيد. بلو مومون غادي ندخلو غير 10 ديال الثواني ونخرجوا ونشوف لا فورم كيفاش دايره. كملوا لي 10 سكوند. الوغ فاش نقصح واحد شويه فاش كنجي نشوف هنايا مازال عندي خاصني شويه ديال الطول، دونك انا كنبغي شويه الضفار يكونوا طول من هكا. الوغ غادي نزيد واحد شويه ديال اللوجال هنايا، نقلل من هكا. فوالا نجي نقادو. ومازال غادي نزيد واحد شويه ديال لو جل بور لو بومبي.
اللي هو كيتزاد هنايا هاد لابارتي ان بتي بو ماشي بزاف. ومن بعد لا فورم غادي تقاد مزيان ابري لو ليماج. دونك هاد لا ستركتور علاش بحال هكا، لان تو سامبلومون الظفر اللي درتو طويل. فوالا الوغ دابا غادي ندير ليه فول كيور 60 ثانيه في لامب يو في ليد ولا يو في، وجوج دقائق اللي كانت عندكم لامب يو في. الوغ غادي ندخلو نتلاقاو من بعد 60 ثانيه. فوالا كملات 60 ثانيه. لو جيل نورمالمون شوف مزيان. غادي نجيب القطن فيه الكلينر وغادي نمسح الضفر ديالي. فوالا وغادي نحيد هاد لو جيل من هنايا باسكو جو في كومونسي ا ليمي وما بغيتش الغبره توصل ليه. وغادي ناخد لا ليم ديالي، لا ليم ديال 580 et je vais commencer le limage باش نقاد لا فورم ديال الضفر. الوغ هنا من بعد ما مسحت هكا الطابل من الغبره، هذا هو الضفير ديالنا كما كتشوفوا. عطيتو تقريبا لا ميم لونغور لا ميم فورم باش نبقى في لو ميم تيم. غادي نحط عليه لا ميم كولور وغادي نديرو ان بتي تروك دو نيل ارت. غادي نجيب لا كولور ديالي نحط اون بروميير كوش. ديجا حتى هاد لا كولور ديال لو جيل حتى هي زوينه بزاف، هاد لو روز يعني ممكن تبقى هاد لا كولور ونحطو فوق منها التوب كوت. مي باش نبقى في لو ميم تيم غادي ندير لا ميم كولور كهاد الضفر. كيف ما قلت لكم قبل فكنفضل انني نبدا لا سورفاس ديال الضفر ومن بعد نرجع لي كيتيكول. فوالا هكا. دونك انا الضفيرات عاد بداو كيتقادو. في لي فيديو اللي قبل كانت لا غوبوز كبيره فريمون، كانت كبيره، كانت هاد لا فرانش كانت لا غوبوز ديال واحد شهر ونص تقريبا. كانوا الضفار طوالو هكا وخرجوا، مي خليتهم اكسبري باش ندير لكم بهم دي رومبليساج و دي ديبوز سا. فوالا لا بروميير كوش ندخلها 30 سكوند في لامب يو في ليد ولا ليد، ولا كانت عندكم لامب يو في دخلوها دقيقه. الوغ لا دوزيام كوش مزيانه. الا بغيتو تخليو بحال هكا غادي تحطوا عليه توب كوت وتدخلوا لا لامب. سينو بغيت ندير ان تي تروك دو نيل ارت سبايدر جيل، ولكن قبل غادي نحط واحد لا لو برودوي هنايا في الجناب باش ما يتوسخوش ليا، توسخش ليا لابو. سورتو هنايا في الجناب. بعد نحيدو. فوالا ودابا غادي نجيب لو برودوي اللي غنخدم به اللي هو سبايدر جيل، كاين اللي كيتسميه ماتريكس باسكو الخطوطه ديالو بحال لاغيني فوايي كيبقاو تابعينك بحال هكا. نديرو بها ان بتي تروك. دونك نتسنى غير
هاد البرودوي اللي حطيت على صبعي ينشف. فوالا ونجي نحط بحال هكا دي بتي تروك كوم سا. يمكن لكم تحطوا قداش بغيتو، يمكن لكم تنزلوا حتى لتحت ولا تبقاو في هذا الحد. فوالا نقدروا نخليوه بحال هكا. جو بونس كو سي سوفيزون. غادي ندخلوا لا لامب 30 سكوند ومن بعد نتلاقاو. وغادي نجيو دابا تو سامبلومون غادي نحطو لو توب كوت. فوالا ندخلو 30 سكوند ونتلاقاو. كملوا لي 30 سكوند. دونك هاد لو توب كوت اللي حطيت فهو نو وايب. كنجي دابا لهاد لو برودوي اللي حطيت باش ما يتوسخوش ليا الجلده ديالي. غادي نجي هكا نحيدو بحال لصقه ولا بحال شوينغوم باو كيتلصق. فوالا تنجي نحيدو بالطريقه. فوالا هذا هو الضفير ديالنا. نحط عليه de l'huile à cuticule pour le lubrifier. وهذه هي النتيجة. فوالا جيسبر تكون عجبتكم هاد الطريقة. لي فيديو اللي جايين ان شاء الله غادي نشوفوا لو رومبليساج ديال هاد الضفير، une nouvelle pose sur هذا ou sur l'autre ou des plein de techniques et de trucs à apprendre. نتمنى تكون عجبتكم لا فيديو. نتلاقاو pour une prochaine ان شاء الله. سلامة.